ورابط انستغرام الدكتور. ياي والله كثير. الفيديو صلى على رسول الله. اهلا وسهلا في قناة سجا وسجود، واليوم رجعت لكم ب vlog جديد. طبعا كثير كثير متحمسين اني اعمل فلوجات وهيك، ف okay قررت اعمل اليوم vlog. طبعا اليوم حابة اوثق لحظة كثير كثير مهمة. طبعا زي ما شفتوا عنوان الفيديو، اخيرا بعد انتظار سنتين. طبعا شو هو انتظار سنتين؟ طبعا شو هو انتظار بعد سنتين؟ يعني لي سنتين عم بستنى هذا اليوم لاخلص. طبعا ما حد يقدم الفيديو كتير يعني. طبعا اليوم حيكون رايحة دكتور الاسنان طبعا، وراح اعمل اسناني، بس شو راح اعمل فيهم وايش حيصير تغير وهيك وايش راح يصير التغير. فانا كتير كتير متحمسة ومتحمسة هذا اليوم كتير كتير. بس قبل ما نبلش الفيديو كالعادة حطوا like، اشتركوا بالقناة لو انتم مش مشتركين، وفعلوا جرس الكلمة الكل يصلكم كل فيديو جديد انا بنزله. رابط انستغرام وفيسبوك وتويتر وقناتي الثانية بصندوق الوصف. حابة احكي لكم كمان شغلة، شكرا كتير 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 على دعمكم السفاح هاي الفترة والدعم الخرافي، طبعا بفضل الله ثم بفضلكم. شكرا لكل شخص نشر فيديوهاتنا، شكرا لكل شخص دعمنا ب like، شكرا لكل شخص اشترك بالقناة، شكرا كتير كتير كتير. وفضل ليان يا جماعة ما تهتموا لصوتها. فبتمنى اي حد يعني، شكرا لكل حد نشر الفيديوهات، وقربنا كتير لل 25,000 مشترك يا جماعة. فمتحمسة اوصل 50,000 مشترك باسرع وقت، عشان لو وصلتونا 50,000 مشترك حنعمل جولة غرفتنا. خلينا هلا نبلش بالفيديو. طبعا زي ما حكيت لكم انا راح على دكتور الاسنان وراح نشوف شو هو التغير. الايام لما تسمع دكتور الاسنان لا، فانا كتير كتير متحمسة اعرف شو راح يصير اليوم. فبس اليوم في تغير كتير كتير حماسي يا جماعة، الكل عارف اكيد شكله. خلينا هلا نروح على دكتور الاسنان و... خلينا نروح على دكتور الاسنان ونشوف شو راح يصير. Bye. وطبعا guys هلا طالعين على دكتور الاسنان زي ما انتم شايفين، وانا بالسيارة وهلا رايحين، بس مش عارفة شكل صار تمام. فهلا رايحين على دكتور الاسنان ومتحمسة لليوم كتير، مع انه الناس ما بتحب تروح دكاترة الاسنان، بس انا اليوم متحمسة كتير كتير لان اليوم اخيرا بعد سنتين راح نروح ونشوف شو حيصير واعرفكم على دكتوري. طبعا قبل هيك عملت تجربة تبع تقويم الاسنان، وحابين تشوفوه موجود صندوق الوصف، روحوا شوفوه واحضروه. بس خلينا هلا اورجيكم الشوارع. وهلا خلينا نروح على دكتور الاسنان. بس خليكم لاخر الفيديو، ما تقدموا الفيديو ابدا عشان تشوفوا التغير اللي راح يصير. حطوا like، اشتركوا بالقناة ومش مشتركين، وبس انشروا الفيديو بكل مكان. وخلينا هلا نشوف شو راح يصير. Bye bye. وهلا وصلنا عند الدكتور محمد غنيم، اكيد اللي بيعرف عملت قبل هيك فيديو وصندوق الوصف. ورابط انستغرام الدكتور محمد عناب صندوق الوصف لو حابين تستفسروا اي شيء ورد عليكم على طول. واليوم واخيرا شو رح نعمل يا دكتور؟ نفك التقويم، الحمد لله اخيرا. عن جد متحمسة لهذا اليوم، يمكن سنتين وبدي استنى هذا اليوم اشوف اسناني كيف صاروا. وهلا رح تشوفوا كيف اسناني يعني بصورة قبل. كيف كانت. الآن هي أسنانها واجهتنا هي المشكلة الأساسية عندها شوية ازدحام في الفك العلوي والسفلي، بس الازدحام كان مبين أكثر في النبين العلويات، لأنهن كانن داخلات لجوا لجوا عند ناحية سقف الحلق، فببين كأنه فراغ. هاي الصورة اللي قبل لو تشوفوها، الصورة اللي هي ايش؟ انه المكانين الفاضيات، هذا ناب لبني هانا، وايش الناب الدايم تحتيه، وهانا كمان فاضي، وشوية كمان ازدحام ومشاكل بسيطة في الفك السفلي. وهلا رح تشوفوا اسناني كيف صاروا بعد. عن جد شغل رائع يا جماعة. هلا رح نشوف شكلي، أنا كثير كثير متحمسة لأشوف شكلي بعد التقويم، عن جد يا جماعة متحمسة كثير. خليكم مع الفيديو على تشوفوا كيف صار. وبشكر الدكتور كثير كثير، وبشكر عيادة بيوتي كلها على شغل الرائع. عن جد شكرا كثير كثير لك دكتور. رابط انستغرام الدكتور صندوق الوصف، بتمنى تشوفوه تابعوه يعني. خلينا هلا جماعة وخلص، كثير كثير متحمسة. وطبعا لبست هاي وهي اسناني، وهلا رح نفوت مع الدكتورة آية. وطبعا رابط انستغرام الدكتور محمد غنيم ومحمود ابو غزال بصندوق الوصف، روحوا تابعوهم، برد يعني تابعوهم، واي استفسار لو حابين تسالوا اكيد رح يردوا عليكم في صندوق الوصف او بال comment. بحكم عن جد تيجوا عنده، لانكم هلا رح تشوفوا الفرق بين اسناني قبل واسناني بعد التقويم، فبنصحكم كثير كثير تشوفوه. وبس خلينا هلا نبلش، فيلا bye. حاجة بسيطة ان شاء الله، متخافيش. تمام، اللي تحت نفتح. تحكي هلا ايش تعمل؟ okay تمام. هلا احنا فكينا، تمام. حنعمل تثبيت مكان الخرزات، okay، وبعدين تنظيف كويس كويس للاسنان، تمام. بعدين ان شاء الله نفرجيك اياها، تمام؟ كثير متحمسة كثير. يلا. هلا خلصت، انت شفت اسناني قبل، انا هلا بدي اشوفهم، كثير كثير متحمسة. وبنشكر طبعا دكتورة آية وعيادة بيوتي ودكتور محمد ومحمود، فكثير كثير متحمسة. وطبعا شلنا الحلقات وكل شيء، بعدين عملوا لي تنظيف لجميع اسناني، وهلا رح اشوف. كثير كثير متحمسة. جاهزة؟ جاهزة. يا حبيبتي. ياي والله كثير كثير حلو، شعور غريب يا جماعة، والله شعور غريب. بجد كثير كثير بجنن. اكتبوا لي رايكم بالكومنتات. طبعا انتم تعودتوا علي اول ما فتحت القناة بالتقويم، بس هلا رح تتعود علي بدون تقويم. عن جد كثير كثير اشي حلو، وشعور كثير كثير بجنن. وكمان بنشكر طبعا عيادة بيوتي والدكتور محمد ومحمود والدكتورة آية. عفوا. فأنا مبارك مبارك. الله يبارك فيكي. وهلا خلصنا، بس بدي اعطوني شغله. صحيح. إيه رح نعرف هلا شو هي. طبعا خلي دكتور آية تشرح لنا اياها. تمام، هي اول حاجة جهاز تقويم شفاف. okay، احنا بنستخدمه كتقويم شفاف وكتثبيت شفاف. تمام، هو جهاز متحرك تلبسيه انت عادي بالليل. تمام، حنعلمك كيف تلبسيه. هو اساسا بس كشيء ثانوي بدل التثبيت الداخلي الموجود في التمرين. تمام، داخل. شوي بكون ضاغط. تمام، عطسي، اضحكي. هاي مش ما ببين، هو اساسا شفاف. طلعي هاي. تمام، كيف حتلبسيه؟ احكي لي. طلعي ارتاحي. اول حاجة انا بدي افكه من هنا. تمام، هون لتحت. شوفي اولها بيكون ضاغط عادي. تمام، هون لتحت. تمام، هلا البسها افتحي هيك، ايوه المنتصف وضاغط. معلش اولها شوي بيكون ضاغط عادي. تمام، بيوجع شوي شوي بيكون. تمام، يلا يلا فكي والبسي. بس هيك مو يعني اليوم شغل عملت. ايوه الحمد لله. ايوه، لا ممكن اسهل لك. تمام يا سلام، سهل. تمام، معلش اول شوي بكون صعب، لحاله لحاله شوي شوي بيوسع. تمام، حتلبسيه كل ليلة اول ما تيجي تنامي. okay، طبعا لازم قبل ما تلبسيه تكوني فرشي اسنانك. تمام، واول ما تصحي عادي شيلي. تمام يا حلوة. تمام. لو صار اي شيء بالتثبيت الداخلي عادي كلمينا طوارئ وتعالي. okay. وهذا الجهاز حتلبسيه متى مده طويلة، لو لا سمح الله صار شيء بالتثبيت الداخلي وما عرفتي توصلي لنا لازم يضل في تمك هذا. تمام، عشان ما يصير اي مشكلة لا حد ما تيجي عندنا ونعمل لك التثبيت. تمام، سلامتك مبارك يا سلام. طبعا هلا خلصنا. طبعا اكتبوا لي رايكم بسناني، وكتير كتير اشي بجنن طبعا، وحبيت كتير كتير. وزي ما حكيت لكم انستغرامات هون بصندوق الوصف، فاكتبوا لي رايكم كيف انه كتير كتير بجنن. فشفتوا كيف كان شكل اسناني قبل، اكيد الكل انصدم، وشفتوا هلا كيف، شفتوا الشغل قديش بجنن، حتى انه غير هيك معاملتهم كتير كتير بتجنن معنا طبعا. فبنصحكم تيجوا هان كتير كتير. زي ما حكيت لكم رابط انستغرام دكتور محمد ومحمود صندوق الوصف، روحوا تابعوهم، واي استفسار بتلاقوها، اي استفسار برد عليكم على طول، فبتلاقوهم في صندوق الوصف او ال comment. انا عن جد معاملتهم كتير كتير بتجنن. لهم فرع برفح، برفح صح، وغزة ودير البلح. طبعا انا بدير البلح يا جماعة، فطبعا هم بكونوا ايام اسبوع في كل مكان، بس عن جد معاملتهم كتير كتير بتجنن. بنصحكم تروحوا. عن جد. لا بس شكرتنا يعني على اليوتيوب. لا بس ما شاء الله حليوة. كيف؟ لا حليوة. اخوها الصغير بيحكي لها هي متغيرة. لا لا ما شاء الله متغيرة وكبرانة. انت فاكر صورها اللي قبل؟ لازم نوريهم للناس. لا ما ينفعش. لازم تطلبوا منها توريكم صورها اللي قبل للناس. لا انا لانه ما شاء الله تبارك الله فيها نكشة هيك بسيطة. اللي تقريبا سنتين. ما شاء الله، كبرتي ما شاء الله. بالعافية، كانت مريضة مميزة وخفيفة هيك علينا لذيذة. لذيذة. هي زي ما هي بتنقلني، هي بتنقلني. ها. بس عن جد شكرا كثير كثير للدكتور على شغله الرائع، عن جد شكرا. ودكتور محمود. شكرته كثير الدكتور. ايوه، ودكتورة آية. شكرتها طبعا. نجيب الباقيين. فشو رايكم بال comment؟ شو رايكم باسناني؟ وبس هذا كان. هم شافوا اسنانك؟ طب كيف شافوا اسنانك؟ شافوهم. صورتوهم عن قرب؟ صوروني وانا. هذا اللي كان الفيديو، والفيديو اللي كنت مستنيينه على انستغرام طبعا. وبس هذا كان الفيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنسوا like والاشتراك وال subscribe، وزر تفعيل الجرس على كلمة all يصلكم كل فيديو جديد انا بنزله. رابط انستغرامي وفيسبوك وتويتر وقناتي الثانية بصندوق الوصف. قناتي الثانية، عندك قناتين؟ ليش؟ ما شاء الله هيك. ورابط انستغرام الدكتور محمد، الدكتور محمد صندوق اسمعي، لو الوصف. نزلتيها هذه يعني هيفضحني الدكتور يا جماعة. وهي طبعا شعار يا خدمتي يا جماعة، شايفين ما أحلاه. وطبعا زي ما قلت لكم انستغراماتهم بصندوق الوصف. وبس بتمنى يكون الفيديو عجبكم، حطوا لي كثير لايكات، ونشوف فيديو بكل.